قطر يحكمها امير اسمه تميم. هذا ابوه دا يسوق سيارة في مدينة اوروبية، لقى حاجز منعوه ان يفوت، نزل من السيارة قال لهم اني امير قطر. الضابط في تلك الدولة قال له من وين صايرة هاي قطر؟ جاوبه ابن تميم ب5 مليارات شخص عرفوا ما هي قطر. هذا الرد. هذا الرد. الآن 40 مليون عراقي ما يعرفون منو وزير الكهرباء. لا. منو وزير التجارة. أنا هسه من 2003 لهسه ما أعرف منو أمين العاصمة، ما أعرف. هسه مستعد أعدد لك وزراء المالية من فيصل الأول إلى 2003. زين، يجوز أنت لكن من 2003 لهسه ما أعرف منو حاج، وزير انت المالية. يجوز ما تعرفهم، تعرف انجازاتهم. اللي صدر كهرباء ب 2014 ما تعرفه؟ خوش، حكيت على الكهرباء، هسه انت ذكرتني بالكهرباء. اليوم الصبح انا دا اسمع اذاعة مونتي كارلو، طلعوا لقطة لعبد المجيد تبون الرئيس الجزائري، قال مستعد ازود اوروبا، اي دولة اوروبية تريد كهرباء عندنا فائض من الكهرباء. احنا وزير الكهرباء قبل 10 سنين قال سوف نصدر الكهرباء وهو كاذب. صدر. وهو كاذب.